حضرتك قولي لي النهارده جاي تنتخبي ليه؟ انتخب عشان حد يقف جنبنا نشوف المشاكل اللي في البلد كده. اخترتي المرشح بتاعك على اساس ايه او ليه ده بالذات؟ عشان ابن بلدنا. عشان ايه؟ عشان ابن بلدنا. طب ليه عشان ابن بلدنا؟ مش هكمل تاني خلاص. ما تصورنيش بقى تاني كفايه.